طاق دي طاق دي طاق دي طاق دي طاق دي طاق. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، انتصار بالطريقة والاداء، والحمد لله. يعني التاهل دور ثمانية ودور ربع النهاية باش ما بغيتو تقولوا، يعني الطريقه، الاداء، الحمد لله. صحافة زيكو، صحافة زيكو، كنتوا تسناونا مع كندا وتسناو. شوف، المهم منتخب مغربي، برافو عليهم. الاولاد تقاتلوا، الجرينتا، التاهل، يعني النصف النهائي اللي كان يقول لك المرة حظ، واليوم كيفاش؟ ربع النهائي حظ، ها وما شاء الله finale. لا، صبروا، هذه فرنسا، عمتي فرنسا، صبروا كيفاش غنديروا لها. المهم برافو، هذا الكاس هذا ان شاء الله نجيبوه، نجيبوه. صح صح عليكم يا صحافة زيكو اللي مرضتوا. الحمد لله. شوف، واخا الشوط الاول فات معصب، لانه حنا في الشوط الاول كي صرات لنا قلنا كندا وكذا منا وهذه ماشي مليحه. اي mais في الشوط الثاني اخويا التغييرات منا، عمي اوناحي، عمي اوناحي جاب لنا زوج، ابراهيم دياز deux assists، رحيمي سجل الثالث. يعني الحمد لله، حكيمي عاود assist. يعني تقاتلوا، الدفاع تقاتل، وسط الميدان تقاتل، دخلوا المرابط، الحمد لله حتى هو شد. mais bravo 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 bravo، هادو هما الرجال اللي يلعبوا كورة، هادو هما اللي باغيين يلعبوا على ال drapeau ديال بلادهم، هادو هما اللي يتقاتلوا على بلادهم، هادو هما اللي يسيل الدم. شوف شوف شوف، كان عندك في première mi-temps شكون كان؟ بونو، بونو هو بونو، ما شاء الله، بونو يتقاتل. mais après ال deuxième mi-temps شديناهم، وريناهم كيفاش دايره، 3-0، 3-0، صافي. الله يعاونوا، يعاونوا يشدوا الطيارة ويمشيو لكندا. هما هي قراب تما، يركبوا غير في ال car، صيفطوهم غير في ال car هذوك بلا ما يعذبوهم، يمشيو في الطياره، في ال car ويقلعوا. غادي نعذبوا فرنسا، نصيفطوها في الطياره. فرنسا ان شاء الله نصيفطوها في الطياره. ها شفتوا الرجال كيفاش دايرين، شفتوا الناس كيفاش يتقاتلوا على بلادهم، شفتوا كي اللي يلعبوا على بلادهم. اللي قال لك لا لا غير حظ، النصف النهائي ديال المرة حظ، النصف. درك رانا فتنا النصف النهائي. درك لو كان كنا ب 32 منتخب، هذا هو النصف النهائي اللي غادي نتاهلوا له. لو كان كنا ب 32، درك ولات سي انفانتينو دار عندنا 48، زادنا دور. درك حنا غادي نلعبوا دور زياده، يعني دور زيادة على جال سي انفانتينو. ومعاهم تلعب مع هولندا، تلعب دوك لعبنا مع كندا، غادي يلعبوا مع فرنسا ولعبوا مع اسبانيا ونوصلوا la finale. بصح نهضر انا كيفاش جبر وحدين لعبوا مع استراليا، نيوزيلندا، ما كان والو. قال لك صافي درنا انجاز، انجاز، ما درت انجاز، لعب مع الفضايح، انجاز. هادو كندا ولد عمي كيديروا، هبلونا هبلونا، كان في راسنا هبلونا. الناس تيرا صاحبي، ها وتقول لي ها الانجاز، كيفاش داير الانجاز؟ ها اللي لعبوا انت، ها حنا لعبنا مع سويسرا، قال لك غادي صافي نهربوا على اسبانيا باش نلعبوا مع سويسرا. مشينا لسويسرا، قالوا لنا شدوا الطياره، المطار direct، المطار. قالوا لنا شوفوا، ركبوا الطيارة وقلعوا المطار. هي هذه هي اللي قال لك لي سيد الرخاء. حنا مشينا نصيدوا الرخاء، صدقنا مصيديننا ومصيفطيننا. ها المصريين عاود سيدوا الرخاء، سيدوا الرخاء، يتلاقاو مع الارجنتين، ميسي، يقول لهم ركبوا في الطياره، القاهره. هي صافي، هذا حدكم، صيدتوا الرخاء، ما تقدروش معنا. بصح انا ولد عمي حنا عطيتونا غير الصح، حنا درتو لنا غير في الصح. بصح معليش، هكذاك ونجيبوها درها صح، هكذاك ونجيبوها صح ان شاء الله باذن الله. المهم والله العظيم واحد الفرحه، واخا الشوط الاول فات عينا قاص. انا ديما شوف، انا بادين في الشوط الاول، toujours نبداو بالحذر، بصح نكملوها ان شاء الله، نكملوها رجله. الكاس مغربيه، الكاس هذا ديال المنتخب المغربي، اللي بغا بغا واللي كره كره. اي صحه، ورانا قلناها شحال مرة وملي بدا الاخر نقول قالنا هذه عمتي فرنسا، راك عارف نجريو معاها ان شاء الله ونصيفطوه. يعني هذا الماتش نتمناو لهم ان شاء الله شي واحد يتبليسا فيهم. دعيو دعيو دعيو، شي واحد ولا جوج يتبليسا فيهم، هذوك اللي في الهجوم، هذوك الغوال اللي في الهجوم، تبليسا فيهم شي لعاب ولا ما يلعبوش معنا الماتش الجاي. هذاك كانت حتى هي زيرت معنا، وراك عارف كاين شي وحدين اللي كانوا يشجعوا الكنديين، راه كانوا فرحانين، كندا لعب، صافي المغرب هذا هو الحد ديالهم، صافي ما يزيدوش شعورهم، صافي المنتخب المغربي اليوم يجي روح، هكذا كانوا يديروا. صح ربي ربي، راه المنتخب المغربي هذا الشريف، راه ماشي هادو، راه يقولوا اسود اسود اسود، سبوع، تعرفوا اسبوع واش هما؟ هادو هما الاسود. ايه والله العظيم الا عرقنا، والله العظيم الا عرقنا وتعصبنا وترينا، surtout الشوط الاول. الشوط الثاني كنا مرتاحين، الشوط الثاني كنا نسربحوا، كنا مرتاحين. بصح الشوط الاول ولد عمي والله القسم الا تعصبنا. mais. برافو المنتخب المغربي، الناس تلعب كره، اجيال، ما كان لا حظ ولا سيدي زكري، كاينه خدمه، كاين جامعه، كاين فوزي لقجع، كاين فيدراليه، كاين الناس، كاين تقاتل. ماشي المركز الثالث في الاولمبياد حظ، نصف النهاية حظ، ديت كاس العالم للشبان حظ، لا اليوم حظ، ما كانش الحظ. كاين الخدمه، كاين الخدمة عمي. الا بغيت تنجح في الحياة ديالك خصك تخدم. الحظ هذاك خليه لهذو المصريين اللي طالعين حظ، هذو طالعين حظ، هذو قولوها تعرفوا بها، طالعين ما عندهمش تاريخ، عندهم ربحه واحدة في المونديال، تعادل مع استراليا في البينالتيات، صح هذا هو حظ، هذا هو طالعين زهر. بصح مين تشوف انت الاولاد يتقاتلوا في الميدان ما كانش حظ، كانش حظ. الميدان حميده، هذاك كيفاش يديروا في الميدان. ها هو دخل لك deuxième mi-temps الحال، première mi-temps بدا بحالها شويه، كان مفربك ولكن في التالي رجلها، ومورها دخل لك سعدان وبقات هذيك هي الامور غاديه. علاش؟ لانه ديوب عنده انذار، خلينا نرتاح شوية لفرنسا، ما خاصنا ماشي مشكل مع فرنسا، فهمتوا؟ هاي الناس تخدم هكذا، تقول انت الحظ، كيفاش الحظ؟ الناس حاجة البسيطة وهبي يخدم عليها البسيطه، شاف الاخر عنده صفراء، رواح رواح ريح شويه، دخل هذا سعدان شوية يتحرك، المرابط شاف العين بوعدي في اليديه كان ناقص، ارواح دخل المرابط يتقاتل معاهم تما في ال milieu terrain. شفتوا كيفاش داير الخدمة ولا ما شفتوه؟ تقول انت الحظ، هي الحظ هو. شاف قدام ابراهيم دياز، علاش شكون اللي خلى ابراهيم دياز يكمل الماتش؟ خلاه شكون؟ خلاه وهبي. من خلاه يكمل الماتش عطاك deux assists. لو كان خرج الوهبي وخرج اوناحي كيما لو كان خرج اوناحي وخرج ابراهيم دياز، الناس اللي كانت في الشوط الاول تقول لك اوناحي ابراهيم دياز ما كانش، شكون خرج المدير عليكم؟ كيفاش؟ ها خلاهم، الاخر دار لك deux buts، الاخر دار لك deux assists. ايوا كي دير؟ راه الانسان راه هذاك مدرب، هذاك راه يعرف واش راه يدير. الا جا تبعنا حنا في السوشيال ميديا ولا تبع الجمهور راه يخرجهم كاملين. لا، الشوط الاول كانت غادية شوية مع راك عارف، داروا كندا في الجيب، mais الشوط الثاني صافي commençaو يسربحوا له، صافي سلاو معاهم. هاي اليوم الحمد لله جاو الفرص، ثلاثة ديال البيات اليوم، ما راطاو حتى فرصه، جات الفرصة لصقوهم بثلاثه. وناحي برافو عليه، رحيم يكملنا الثالثة باش هنانا كاع وارتاحينا كاع ومشينا نعسو، صافي كمل معاهم. انا والله القسم الحمد لله. تعرف علاش؟ الناس اللي كانوا يجيو يقول لك اودي المغرب طلع غير حظ، المغرب طلع غير بالزهر ال demi-finale، المغرب ما خدام لا طلع غير بالزهر، غير بالزهر فات ال demi-finale، المغرب فريق هذا منتخب هذا فات غير بالزهر. اليوم كاين الزهر، اليوم راه في النهائي ولا 2030 هو يوصل به النهائي، كان الزهر، كاين الكره، كاين اللعب. مواصيف بطل افريقيا ساليكان اللي كان راه في الدار يتفرج في سيادو، هاي جاي قال لهم اودي كاس العالم حنا غادي نمشيو نديوه، راك تفرج في سيادك، تفرج في سيادك في التلفزيون، استمتع بسيادك راهم يديروا اللعب. قعدوا فيما يتفرجوا ساليكان، هذاك المدرب هذاك باب مياو، باب مياو يا ربي الانسحاب هذاك، تفرج سيادك، ما هو قلبك يوجعك، انا عارفك انا راك تموت، راك تفرج السبوعه كيديروا، جيت للمغرب وكلوك وشربوك وبغيت تغول، في تالي شديت الطيارة قلع. عاود ونقص، بقى فيها منتخب واحد هو الراس الاخضر، والله الا دار ماتش كبير، وبقات فيها كوت ديفوار ولا شي الاخر والله ما بقى فيها، عاد ما كاين حتى واحد. حتى المنتخب المصري عنده الماتش جاي مع الارجنتين، مساكن غادي يشوفوا ميسي يتخلعوا، بقى يشوفوا في ميسي يدخل، غادي يبقى يتفرجوا غير في ميسي، يبقاو يحضروا غير ميسي مين مشى، شحال مرة كان شحال جا، هذا ما يبقاو يحضروا. هذا واش غادي يديروا شي حاجة كيما الراس الاخضر. المهم الف مبروك، برافو الرجالة يا وليدي، والله الرجالة، الرجالة يتقاتلوا في الميدان يا حميدان. برافو الرجال، برافو المنتخب المغربي، نستعرف بكم، شابو لكم، برافو للشعب المغربي. 3-0، دوك الاحتفالات تبدا والواحد يعيش الحياة ديالو، يعيش الجو. وخليكم بالهضره، الحمد لله غادي يوليو رانا مع الثامنين عالميا. ايوا دروك غادي نضربوا الحسابات لهذوك الجوج، هذوك الغوال هذوك اللي راهم جايين، هذوك الغوال هذوك، ها هي الغوال اللي راكم جايين، واش غادي تصعبوا؟ والله القسم الا غادي تقراوهم من هذوك الغوال، بغاو لنا واحد الزوج غوال، mais معليش معليش معليش، ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله فيها خير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، يعني عندك منتخب يشرف ويوصل لهذا المستوى هذا ويشرفكم في الكرة العربية ويكون من أقوى المنتخبات في العالم، وما يهيب حتى واحد وما يخاف حتى واحد. الحمد لله، هادشي اللي كاين. مبروك على الشعب المغربي بهذا المنتخب والجامعة وفوزي القجع وهاد اللاعبين، والى فيديو لاحق ان شاء الله. يلا، السلام عليكم.